ازيكم يا بنات، عاملين ايه؟ طلبتوا مني كتير افكار لديكورات للاوض وكده. فالنهارده جايبه لكم فكره بحاجات بسيطه خالص. بالازايز. هي اكيد كلنا عندنا في البيت ازايز كتيره قوي، فممكن نستخدمها نزين بيها البيت. هوريكم ازاي دلوقتي. اول حاجه معايا الازايز دول، ومعايا خيش، فهبدأ ازينهم بقى. هبدأ بالكبيرة، وبعدين عندي الشريط ده هلزقه على الحرف هنا. دي اول واحدة. دلوقتي اللي بعدها هنغلفها برضو.
بنات دي برضو عملتها بنفس الشكل، غلفتها كده وضفت لهم الورد الصغير ده، وكمان ضفت لهم البيبي لايتس ده. فطلعوا معايا بالشكل ده.